كيفك يا سهام؟ أي صف أنت؟ خامس. صف خامس؟ شو حلمك بالسنة الجديدة؟ حلمي يكون عن محل. تحكي جد؟ والله. ليش الحطب بس ضربتي الحطب حصريا؟ لأنه كل يوم أبوه بيروح بيلم كراتين ومعنا حطب نتدفى. من وين عم يروح يلم؟ من المخيم، من هون ومن هون بيجيب كراتين وبنتدفى. عشان ما تبردوا؟ إنه أنا بدي إبرة حقها 50 دولار، والله ما بيحسن أبوي يجيب لي إياها، كرمال إنه معي نقص نمو ونقص كلس.